عليكم. انا قعيره هنيه من مدينة سالة العيايده، حي الوئام، رئيسه جمعية هدايا ذوي الاحتياجات الخاصة ومستشاره في الصحراء المغربيه. جينا بذكرى هذه 50 ديال المسيرة الخضراء، بما انا مطوعة المسيرة الخضراء، وفرحنا بهذا العرس تبارك الله اللي دار في الصحراء في العيون. كل شيء تستقبلنا، لا الوفد لا القياد لا العامل لا الوزير، تنشكروهم والله ينصر سيدنا والاسرة العلوية ويشافي لنا سيدنا وسيدي محمد السادس ديالنا، الله يطول عمره، الاسرة العلوية. السلام عليكم، عبد العالي مرزاق، فاعل مدني. اليوم كنجيو نحضروا من الكبده ديالنا، كيف 50 عام هذه وحنا تناضلوا من اجل ديال البلاد ديالنا. واليوم احنا فرحانين فاش جينا لمدينة العيون وحضرنا لهذه الانشطة اللي هي غالية على جميع المغاربه. واليوم صباح عندنا العيد، عيدين ان شاء الله، غادي نبداو نحتفلوا بعيد الوحدة كيف ما قال صاحب الجلاله نصره الله، الله يشافيه. واليوم عيد النصر وعيد الوحده، وكيف ما غادي نسميوه عيد ديال جميع المغاربة وجميع الوطن العربي ككل وجميع الدول. كنشكرهم اللي ساندونا وساندوا المغرب ديالنا في هذا التضامن ديالهم مع المغرب. وكنشكروا جريدة راي المواطن اللي مواكبانا ديما. الحمد لله كل شيء داز في احسن في اجواء ممتازة تبارك الله. الاجواء هي ساعدتنا المناخيه، الطريق كانت مزيانه، المبيت كان مزيان. تنشكروا الناس اللي وفروا لنا المبيت، جزاهم الله خيرا، وشكرا لكم جميعا. اليوم جينا مع الاخ بوجماده اللي هو كيهز واحد الاعلام ديال الدول اللي هي دارت القنصله ديالها هنايا في المناطق الجنوبيه، واحد 30 دولة هي اللي هزينا الاعلام ديالها هنايا، وكنفرحوا حتى حنا لجميع المغاربة بهذا الانجاز. سلام، حنا فرحانين بزاف بالحضور ديال المغاربة اللي جاو عندنا العيون الصحراء. حنا فرحانين حيت حضرت الصحراء، والصراحة هذا الاحتفال بالمسيره الخضراء كان فرح لينا اكثر من العمان الماضيه، و viva Maroc والصحراء المغربيه. وكنتمناو المغرب ديالنا يكون مزيان، نكونوا ايد واحده، نتعاونوا كاملين. الله ييسر الامور. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. السلام عليكم. الكبيرة نعمي، رئيسة جمعية الكرامة النسائية المغربية ورئيسة تعاونية الدار الكبيرة لتموين وتنشيط الحفلات ورئيسة شبكة المبادرات الاقتصادية التضامنية لجهة الدار البيضاء سطات. اليوم حنا تنتواجدوا في هذا الحدث السعيد والحدث الكبير اللي هو الذكرى 50 للمسيرة الخضراء، موازاة مع استرجاع أراضينا الصحراوية. اليوم نحن نمثل عمالة مقاطعات عين سبع الحي المحمدي في هذا الحدث الكبير اللي أنا أفتخر أنني نكون اليوم هنا. كنشكر كاع الناس ديال مدينة العيون، الوالي ديالها ولا العامل ديالها، الاستقبال ديالهم ولا الحفاوة ديالهم. مشكورين المجتمع المدني من طنجة للقويرة. احنا اليوم هذا ما كيزيدنا الا فخر واعتزاز بالبلد ديالنا الكريم. اليوم الفرحة لا تسعنا اننا نطأ هذه الارض السعيدة واننا نكونوا فيها وتكون الفرحة ديالنا كبيرة مع الاخوان ديالنا اللي حنا جينا باش تكون واحد صله الرحم معاهم وتكبر الفرحة معاهم في هذا اليوم الكريم. اليوم كانت تحية العلم في قصر المؤتمرات بالعيون. نتمنى ان شاء الله هذا الحدث انه يكون ويبقى طابع كبير للبلد ديالنا، وشكرا.